ايه هي مكونات الجوي بوكس اقراص؟ الجوي بوكس بيحتوي على ماده فعاله واحده وهي الدابوكستين، وبتنزل بتركيزين 30 مللي جرام و60 مللي جرام. والماده دي بتتبع عائله السلكتيف سيروتونين ريابتيك انهبيتور، بمعنى انها بتمنع امتصاص ماده السيروتونين من قبل الخلايا العصبيه وبتزود من كميه السيروتونين. وفي الاساس الماده الفعاله دي بنستخدمها كمضاد للاكتئاب، لكن هي برضه بتاخر من القذف عند الرجال، ونقدر نوصفها للرجاله لعلاج سرعه القذف من عمر 18 سنه الى عمر 64 سنه. طيب احنا كده عرفنا استخداماتها، ايه هي بقى الاثار الجانبيه الخاصه بالجوي بوكس اقراص او ايه هي اضرارها؟ اول حاجه ممكن تسبب غثيان او دوخه، كمان ممكن تسبب جفاف في الفم، وفي بعض الناس اشتكت من صداع بعد استعماله، بالاضافه الى انه ممكن يسبب اسهال، وبرضه ممكن يسبب ارق وعدم قدره على النوم. واخر حاجه انه ممكن يسبب حساسيه او حكه، ودي بتحصل للناس اللي عندها تحسس من ماده الدابوكستين. كلام جميل، ايه بقى موانع استعمال الجوي بوكس اقراص او مين الناس الممنوع من استعماله؟ اول حاجه ممنوع في حاله وجود حساسيه من الماده الفعاله، كمان ممنوع على مرضى القلب، وبرضه ممنوع للناس اللي عندها مشاكل في الكبد والكلى، وممنوع للناس اللي بيحصل لها دوخه على طول او عندهم انخفاض في ضغط الدم، وبرضه ممنوع في حالات الجلوكوما او المياه الزرقاء ودي اللي بيزيد فيها ضغط العين، وممنوع على الناس اللي بتعاني من بعض الاضطرابات النفسيه زي اضطراب ثنائي القطب، وممنوع على الناس اللي بتعاني من وجود نزيف، واخر حاجه الممنوع وصفه للناس اللي عندها صرع. طيب يا دكتور، ايه هي جرعه الجوي بوكس او بتستخدم ازاي؟ الجرعه بتكون قرص يوميا قبل النشاط الجنسي بساعه الى 3 ساعات، وطبعا ممنوع تستخدم اكتر من قرص خلال اليوم، وما تاخدش الحبوب دي بشكل يومي. طيب احنا لو ما لقيناش الجوي بوكس هل ليها بدائل بنفس الماده الفعاله؟ الجوي بوكس ليها بدائل كتيره بنفس الماده الفعاله، اهمها الاندوبوكستين والدابوكستارد والديل باي والدريلجي والديورا جوي والبريدا بوكس والبريلجي والتاردانزا.